السلام عليكم. كان هنالك أحد قياصرة الروم يسمى عزجيس، وكان لهذا العزجيس بذة أو بدلة أو عباءة جميلة جدا. هذه العباءة والبدلة تسمى بالمرباس. فهذا المرباس دوما يكون عليه رائحة عطرة جدا، وهي رائحة المسك. ولأن هذه الرائحة العطرة الجميلة المرتبطة بالمرباس كأنها مسمدة فيه، فهذه الرائحة مسمدة في هذا المرباس. فقام أحد طلاب الطب وقال: أريد مرباس عزجيس مسومة أو مسومة بالمسك. هذه قصتنا لهذا اليوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الحلقة الجديدة من نيمونيكات في شروحات علي حمد على مختلف وسائل التواصل الاجتماعي. واليوم بإذن الله تعالى سنحل هذه المشكلة العويصة التي تواجه العديد من الطلاب، وهي مشكلة الميرمرز. حقيقة بحثت عن كثير من النيمونيكات لفترة طويلة من الزمن، وقد قمت بتطوير هذا النيمونيك بعد بحث وبعد مدة من الزمن، وأتمنى إن شاء الله أن ينال على إعجابكم. إذا نبدأ مباشرة في هذا النيمونيك، والذي يشرح كما ترون الكاردياك ميرمر، ونحن طبعا في شابتر الكارديوفاسكولار سيستم وحديثنا اليوم عن الميرمر. إذا ما هي هذه النيمونيكات؟ نبدأ بأول واحد. أريد كما ترون أورتيك ريجيرك، وكما تعلمون أن الريجيرك هو نفس الانسفشنسي وهو أورتيك ريجيرك. نجد أن الميرمر لديها early diastolic. هذا هو الميرمر الأول للأورتيك ريجيرك أو الأورتيك انسفشنسي. الميترال ريجيرك أو الميترال ريجيركيتيشن، النيمونيك تبعه يكون بان سيستوليك، وبان طبعا هو نفسي الهولو سيستوليك ميرمر. الاورتيك ستينوزيس يكون الميرمر تبعها ايجكشن سيستوليك. واخيرا الميترال ستينوزيس يكون الميرمر تبعها ميترال ستينوزيس، يكون الميرمر تبعها ميد دايستوليك. فبهذه الأشياء نرى أن أريد مرباس عزجيس، أريد مرباس عزجيس مسومة بالمسك. نأتي الآن إلى كلمة بالمسك، وقد يكون قد توقعها البعض أن هذه تدل على الميترال فالف برولابس، والميرمر لديه هو ميد سيستوليك كليك. هذا كل شيء لدينا لهذا النيمونيك. إذا حاز على إعجابك نتمنى أن تتواصل معنا في وسائل التواصل الاجتماعي، ولا تنسى أن تنظر إلى النيمونيك الذي بعده، وهو نيمونيك الدلتا والسوبرمان الذي سيسهل الكثير، وكذلك نيمونيك المرباس فسد وعزجيس أسد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.